ما كان هذا عشمي فيه. العملة اللي عملتها فينا كبيرة كتير، كبيرة كتير. انت ما عملت كرامة لحالك ولا حتى الي. إذا مفكر حالك صرت كبير بالحارة فنحن اللي كبرناك. اوعك تفكر حالك رح تضل كبير، نحن اللي طلعناك ونحن بننزلك. سويناك كبير بالحارة، بنرجعك صغير بالحارة. ما بدي اسمع منك شيء، الله معك.